الله، بقيت انت وياها. قلبي. وهنا يلتقي الحبيب مع حبيبته في Sky Wars، وبعد طول هذا يفسخ دروعه المحارب المغوار، وهي تنظر إليه. ايش بتسوي؟ هل تقبلين الزواج بي؟ إيميليا. إيه. هل تقبلين ببوبي زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ ايه خلاص قالت ايه، يلا انتحر. السلام عليكم، معكم رجعتكم في حلقة جديدة من Sky Wars، ومعنا ذياب الأسطورة. أهلان وسهلا. منور يا ذياب، منور، زمان عندك، زمان. يا قبل ما نبدأ الحلقة أتمنى تضغطون زر ال like، وخلونا نوصل هذه الحلقة 5000 like. برضو قناة ذياب موجودة بال description، أتمنى اللي ما يعرفه يروح يشترك عنده، لأنه صراحة محتواه جدا جدا أسطوري. والآن شكرا. والآن خلونا نخش مع أول game Sky Wars. دخل يا كلب، بذبح ذا. تكفى ذياب، تكفى ادخل عنك الاكل يا كلب، خلاص كل شيء. سو صوت الاكل. والله العطله ذي، خلصت اكل. وصلت نص طريق قلتوا عليه. امسك يا ليل. لا تنط، اصبر خليني ادمجه. ايوه، من اللي سواه للحيوان هذا؟ الكلب الحمار. والله ملعن خيره ذا الكلب، والله ملعن خيره. ذبحت خويه. درم ذياب. ما يمديك توصل، لا تنط، ما يمديك توصل والله. اصبر قاعد انفض ذا، والله حرام يموت. عو ابلع. يا الحمار معضل بالنص، معضل جايك جاك. لا okay anything good here please. okay سروال معك، ادينا chestplate يا ابني. الظاهر في واحد جاء. خذ ما عليك، خذ chestplate اول شيء. ملقلق، يا الله هذا ملقلق. اذبح. okay GG، ادينا واحد ثاني. لا okay طيرته ما عليه. كفو. okay بلعب لحالي. سوفخ ولا ما تزبط؟ والله شكله تزبط. ما يسال. اصبر اسوي فخ، بحاول اسوي فخ. قل لي اذا حد جاء. طيب ما في احد. طيب ذا السمك، والله انه سمك. انت مشكك وين؟ شيك. لا طقاك فوق، بعد طقاك فوق. ضفدع وراك، ضفدع يا شيخ، الضفدع المكار. انقلع. ايوه GG، مع السلامة ضفدع. يا ليل خلاص، اعوذ بالله يا اخي. مشكلة Sky Wars في بيض، في snow، كل شيء فيك من بعيد، اعوذ بالله. خلاص بزر انت. دقيقة، واحد وراك، واحد جاك. ايوه تعال، هلا مصطفى. اصبر بسوي فخ ان شاء الله تزبط معك. لا لا تعطيك، لا تاخذ تسبيلات. لا اساسا ان شاء الله تطيح، ان شاء الله تطيح. تخيل مصطفى تطيح بالفخ. مصطفى تطيح، يا عيب عليك. مصطفى تطيح بالفخ. مصطفى ترى عيب تطيح بالفخ. مصطفى عيب تطيح بالفخ. والله مسكين مصطفى. I'm sorry مصطفى. طيب دقيقة يا عمي، ما طفشت من، والله ما طفشت انت، اعوذ بالله من هنا. اول ما بدا ال game وانت معك ال bow. تكفى راح لهم. واحد شوف بدرعم على اخوي من الجهة الثانية. اتوقع انسب حل كذا. اي انسب حل اني اتيم معه. انسب حل انه هو يدرع، ما ادري ايش فيه. okay لا انتبه عادل، انتبه. ها تبي تجي؟ حياك والله، ما عندك مشكلة. والله ما فاهم اللي يجي ذا noob، حتى انت شبها مع ender pearl. تعال يا noob، لا تودينا انت خويك. لا ما اتفقنا تودينا انت خويك. ايوه الله علي، كفو. جيب ender pearl، كفو. ليه ذاك؟ ليه يجي اخر واحد؟ خذ ender pearl. ايوه كفو، جاك. تعال. ايوه الله عليك. لا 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 لا، تكفى. تكفى تكفى. شو كيف اللي سبب المشاكل؟ راك انتبه. شو ذا؟ تعال انت، تعال تعال يا حلو، تعال تنحاش، نحاش الحيوان. تعال انت، كلهم ينحشون. لو فيكم رجال. شوف راح عند خويه هي الحيوان. ابلع. GG. شيل شيل فوق. امس. انت انزل انزل انزل. ايش شلته شلته. GG. تعال تعال امسك، تعال امسك. max speed؟ لا عندي لك ذولي امسك امسك. دقيقة دقيقة بينطون عليك ذولي. امسك امسك. ايوه thank you thank you bro. دقيقة بروح لهم. شلت الأول. أنت تستطيع، أنت تستطيع. شلت الثاني تقريبا. شلتهم. okay كافي. let's go. تعال تعال هنا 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 هنا. اوه معضل. hi ها نحاش والله. لا اكسر. ايوه تعال تعال حبيبي. GG اللي فوق. دقيقة بندربل فوقهم، بندربل فوقهم. ارق high ground عليهم. السلام عليكم. السلام عليكم. okay GG. باقي بنوته. والله مسكينه، ايش فيه؟ هلا والله، هلا ومسهلا. من بعيد من بعيد من بعيد من بعيد من بعيد. والله متوحشه ذي. هاي اصبر اصبر. team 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 team. اي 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 jump jump. سلسلة سلسلة. اذبحها اذبحها اذبحها. اعدام اعدام. كلبة. okay طاحت ender pearl هنا لكنها ماتت. 8 kill والله 8 kill. استنزلت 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 اخر شيء. اليكس ما عنده احد انطب عليها انبعها. يلا يلا يلا. okay طب عليها ناخذ دروعها. شوف اصبر اصبر. السلام عليكم. هلا والله. شفتها؟ خلاص انا خليتها تجي هنا عشان اذبحها عشان ناخذ روحها. في احد هنا؟ في احد هنا؟ ارجع انت وياه. ارجع اقول لك، ارجع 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 ارجع. okay ارجع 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 ارجع. okay الله يرحمني يعني. طب افا مت؟ ما تعرف تفزع انت، ما تعرف تفزع. بحط براسك. والله قاعد، والله قدامك fight، والله قدامك fight كلهم لو. بس نط نط نط. ها GG. يا الله يا ابو لمبة. في شيء هنا؟ كله اسهم. اقدر اطب عليه؟ لا والله. دقيقة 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 انا هنا. ايوه تعال. توكل على الله. توكل على الله حتى انت. يا هلا حياكم الله. والله يلبس keyboard وضيعتهم. دقيقة. جاني؟ لا والله سحب علي. ايش فيه؟ السلام عليكم. السلام عليكم. هلا والله ستيف. هلا والله هلا والله هلا. شوف بستخدم بقى. والله تضرب واحدة سطحك انتبه. نحاش. هي بقي واحد. what والله باقي واحد. والله ترى ستيف صار معضل. اما اي والله ها الحين هو كان اثنين باقي مو بواحد. اي يا ستيف لا تمد يدك. لا اقصد. اخر تعال نحاش. ايش بك خايف ستيف؟ والله اني مزعت مسكين. نحاش يسار ها؟ ادخل على يسار. okay كفو. انتم من اخر واحد. والله ping ي مرة مرتفع هو. الله يستر منه. اخر واحد؟ اوه ايه. اي والله. والله الله يستر منه يجيك كذا enderman ويو ويو ويو. ومشكلة قال انه يلعبها باستراتيجيات. سبحان الله سبحان الله. شوف اللي بياكلها اللي جاك. هاي شو اللي بياكلها في SkyWars. لا ما ادري كيف. لا اللي ماكلها في SkyWars اللي ping ه وسط يعني 200 كذا هو اللي ماكلها. شكلها اللي ping ه عالي واللي ping ه اقل هم اللي فالينها. اللي ping ه عالي يجيك كذا enderman ما ادري شلون. هذا مات ولا شلون؟ ايوه كفو GG مات GG والله. شفت لما ندخل ذا تجينا الاغراض كويسة. هاي استراتيجية ذي. max plate. لا في واحد هنا قاعد ياخذ معك استعمار. واحد هنا. اشوف ما علي منه. والله مزعني ذا. ايوه اوه في ناس. تعال اصبر انا بس اذبح ذا اللي ازعج اهلي. تعال انت تعال. انقلع برضو انت الثاني. okay انقلع. شلت ذا. جيب ال chestplate الاي مو iron gold. والله في احد عندك؟ لا خلصت عليهم. البس سروالك ذياب، شيل ذا، البس ذا. البس سروالك ذياب. protection. بدري protection. تعال قدام. okay. GG. okay ادينا. يا سلام يا سلام، هيا بينا نعود الى هذا. في ناس هناك. شوف اليسار شوف اليسار. ايه قاعد اشوفهم. تعال. okay قاعد يطقون والله يطقون بنيه المسكينة. انا جاي كذا بس. okay باقي والله باقي 5. باقي كثير والله. yep يلا دور. قبل شوي انت تتفرج، تعال احب اتفرج انا. شو قاعد تسوي ذا؟ شوف ناس حاطين beacon ورا. wow oh my god. تعال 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 انت يا تعال انت يا تعال انت يا تعال انت يا عبادي الدجاجة. team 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 team. دقيقة بعد انا no. عليك عاد عليك. wow wow wow. ايوه طقيه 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 طقيه. تسوي في ناس وراك، في ناس وراك، خلص عليها. ماني ذابحها ماني ذابحها. team team والله عاد اروح والله ما اذبحها. لا لا ايه انا اسف خلاص والله اسف. بروح روح اذبح ذوليك. خل ذي اسف بروح. لا يا لا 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 no team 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 يا حلوة. لا لا تكفى تكفى ارجوك انا اسف. لا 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 انا عشان عاد اروح اذبح اللي بالنص. بسرعة اذبحها بسرعة بسرعة بسرعة. بحاول امسكها. هدي هدي روقي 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 يا بنت الحلال روقي. سكرت عليها. تعال تعال هنا تعال هنا. عادل صفقت علي. لا لا شوف الكلب نعاش. ابحثوا. ايوه خلاص اصبر اصبر. الله بقيت وياها. قلبي. وهنا يلتقي الحبيب مع حبيبته في سكاي وورز. وبعد طول هذا يفسخ دروعه المحارب المغوار وهي تنظر اليه. ايش بتسوي؟ هل تقبلين الزواج بي؟ هل تقبلين الزواج بي؟ ابعد معي. ايش بتسوي؟ هذه ابعد معي. هذا الخاتم حقنا. تعالي تعالي. ضبطها عاد ضبط. حلوة. 5 6 7 5 6 7. هذا خاتمنا نياس. نتزوج. تعالي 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 نسوي ذا. نسوي هنا جلسة. نعطيس الخاتم. نظبط امورس. okay okay. اميليا اميليا تنظر الى فارسها. اقعدي هنا اميليا. تعالي اميليا اميليا اقعدي هنا اقعدي هنا اقعدي اقعدي كرسي كرسي اقعدي كذا. يا ذياب هنا التقي العشاق. ممكن تقرا؟ ممكن تطلع برا. اقرا انت تقول هل تقبلين الزواج؟ عرفت؟ اميليا ايه هل تقبلين ببوبي زوجا لك على سنة الله ورسوله؟ ايه خلاص قالت ايه. يلا انتحر. اسألني انا. بوبي هل تقبل إيميليا زوجة لك؟ نعم. خلاص مهر زواجها انك تخليها تفوز. راح طول ما الربع حاطها. نط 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 ما تبي تشوفك وانت تموت. رح. اميليا دورك دورك. ارسلتها friend. امه خلاص اي والله يا رب تقبلني يا رب تقبلني. يا رب ما تسحب علي، يا رب ما تسحب علي. والله فوزتها عاد، اعطيتها المهر حقها. لا هي سحبت علي يا ولد. اميليا هي سحبت على امي. قبلين يا كلبه فوزتس. ايه okay باخذ kit ال frog، kit ال frog يا حبيبي. لا انا اخذته. لا اثنين. okay بلا بلا بلا. يلا انا بمشي. طيب خلاص انت تقدر تمشي، تعرف تمشي انت لحالك. دقيقة خلنا نحط كذا كذا. هذه هذه هنا، هذه هنا. اقول يا غبي. وصلت وصلت وصلت. يا رب شيء كويس. سيء. اوه كويس تمام. في احد جاني. okay blaze. اوه blaze هنا. دقيقة كذا زبط امورك. fire ادينا ذا. امسك ender pearl، امسك ender pearl عشان تعيش حياتك. okay okay انقلع. في احد بيجي؟ في احد بيجي غيره؟ مين؟ هذا؟ واحد كان فاكر يجي. توكل على الله بس توكل. دقيقة في احد ثاني؟ عطني تروح اذا عنده كويسة. دقيقة. امسك امسك. وينك؟ امسك. بس جو جو جو. لا ما جو. دقيقة في احد بيجي من هنا اي جهة؟ ها في هنا برضه. اصبر بروح. خليني اذب هذه واروح كذا. اسوي استراتيجيات عادل. ابي ارجع، رجعت مرة ثانية. الله عليك الله عليك. طيب في السبك ذا. خلهم يجون، خلهم يجون، خلهم يجون. بتسوي الحركة حقتك ترى عندي ender pearl ما احتاجها. دقيقة امسك امسك. اديني. ايوه بس بسويها. واحدة هنا هناك. ميو اشيلهم اثنينهم؟ والله شلتهم صح؟ ايه شلتهم؟ GG يا حبيبي. عليك. باقي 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 دريك دريك. مو بستيفز. راح اذبح. ايه ender pearl. حبيبي شوف الشات، شوف الشات، شوف الشات كلها انت. 7 kills. اصبر بكملها بكملها. في تحت تحت تحت. تعال تعال. كلهم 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 نزلوا، كلهم نزلوا. hi hi guys. تعال انت. تعال. ما دافع بخلي لك بخلي لك. لا تذبحه. نص قلبي. والله GG، والله GG. GG يا حبيبي 8 kills. مشينا مشينا على طول النص، النص على طول. خلاص behind. يا رب يا رب يا رب شيء كويس. ender pearl او chestplate ولا واحد منهم. لا والله سروال. الله كله تبن كلكم. السروال هنا هو ال protection. اي في chestplate سيف fire fire gun helmet. امسك امسك. اديني سبيتك ذياب لو انك كفو يعني خوي. والله ما تشمها، والله ما تشمها. والله انك ما تشمها ودبو. تعال. ايش تبي؟ خلينا نرقى فوق. بروح اخذ chest ات والله اللي فوق. والله دروعي مرة خرا. والله في fight هنا عاد تسمعني اروح. لا وهذا chestplate خلاص. افا ترى والله يا عيال لنا يمكن من كم؟ 6 الصبح وحاليا الساعة 12 مدري 11. والله كل شيء نلعب SkyWars، كل شيء يطيح كل شيء يطيح. قاعدين نصور كل شيء يطيح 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 كل شيء يطيح. اعوذ بالله. اصغر كم اطيح بالتصوير حقي. رحنا بعادل اول كذا تصوير زاح. طيب بحط لكم لقطة، بحط لكم لقطة ذياب يطيح حتى من قوة الغباء يسوي. شوفوا اللقطة، شوفوا اللقطة. اقول شباب ايش رايك تسوي فخ؟ ايش رايك تسوي فخ؟ يمكن والله يزبط الفخ. ايه حاول حاول يا بس glass. ايه قعدت والله قوي ال bow حقه صح؟ ذبح باتمان. ما في احد يجي غدره يا ليل. بيقدر يلقط بعد. طحت بفخي. والله ابوي والله معلش، والله ابوي معلش، والله معلش. من الان برنامج وقاعد يلقط من اغرب بالنص. والله ما في امل. تعال انقلع. احك. ايوه حط لهم لقطات، حط لقطات يلا. حط لقطات ثاني مرة. ها طاح طاح. لا لا ها الملقلق ولا ايش السالفة؟ ملقلق ذا مليون. طاح طاح. GG. هاك رجع هاك. اي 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 ملقلق لا تظلم والله انه مو ملقلق والله. اصبر ماكل حقه اشتغل على الزومبي. طلع الزومبي حقه. اصبر فرق فوق بخليه يجيني. واحد فوق. لا اله الا الله. واحد فوق. اي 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 لا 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 مت انت بسرعة مت. ايوه ذا هاك ايش يسوي؟ شوف no knockback، no knockback يا عيال، no knockback يا عمي. ذا ملقلق. ابراج وكم. وشو؟ طاح احسن، بيرجع الحين. وراك وراك وراك. وقف. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله في ذيب، والله في ذيب. والله واحد. تعال تعال يا حلو، تعال يا سبق. احرقه احرقه. Wow GG. وهنا وصلنا اخر مقطع، يعطيكم العافية على المشاهدة، وقناة ذياب زي ما قلت لكم في ال description، روحوا اشتركوا عنده، وبس نشوفكم في حلقة ثانية. السلام عليكم.